السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. متنسوش ذكر النبي عليه افضل الصلاة والسلام، هو مفتاح الفرج لكل شيء. النهاردة جايين لكم بقى بفيديو جديد، وهي طريقة الويكة الصعيدي اللي كلنا بنحبها، ولو لسه في ناس ما تعرفهاش. دي الويكة البامية الخضراء، دي ماما طبعا مفرزاها، دي مش فريش، دي باميه خضراء ماما بتغسلها وبتنضفها وبتقطعها وبتعملها فروزن كده في الفريزر، وبتقعد طول السنه، ممكن تقعد معاكي السنه كلها، يعني الباميه تروح وتيجي والباميه موجوده. ماما طبعا عامله اكياس في الفريزر اهي، بتطلع الكيس يفك حبه بس. قبليها بتكون مجهزه طبعا الفراخ. معانا ايه الفراخ؟ اللهم بارك. بتنضف الفراخ ماما بالخل والليمون والملح. لو في حد لسه ما يعرفش طريقه محلول الفراخ، بنحط ملح وليمون وندعك الفراخ ونسيبها شويه فيها. ده عبودي عايز يوريكم، انا كنت عايزه اهزر معاكم في الفيديو، عايز يوريكم اللايك عشان بيفكركم تعملوا اللايك. ماشي، وادي الفراخ اهي، ودي هنا الحله بنجهز الشوربه. ماما مكتره فيها الثوم طبعا عشان الباميه الويكه بتحب الثوم والبصل والحبهان واللورا، ونص معلقه بهارات فراخ ورشه فلفل اسود. دلوقتي ماما هنسقط الفراخ اهي، ايدين ست الكل معانا اهي. رجعت لكم بعد ما الفراخ استوت اهي، وتبهرناها بالملح والفلفل الاسود. وادي الباميه الويكه اللي احنا كنا مفرزينها، ماما حطيتها دلوقتي في الشوربه وهنسيبها تاخد غلوتين، وبعد كده هنكملها بشوربه من هنا لو احتاجت شوربه كمان. وبعد ما تغلي كويس وتستوي الويكه، في مفرق الصعيدي برضو هوريه لكم لما نيجي نفركها بالمفرق، هنضربها بيها. في ناس بتعملها في الخلاط بس احنا بنعملها بالطريقه الاصليه وهي بالمفرق الصعيدي، وده عندنا هوريه لكم. وادي دلوقتي البصل بنحمره اهو، وحطينا معاه قرن فلفل حراق تمام، وبهرنا برضو البصله بملح وفلفل عشان تنزل ميتها، وهنحط معاها الفراخ وقطعنا البطاطس، وادي الطماطم وحطينا عليها بهارات الفراخ ورشه القرفه. وهتشوفوا دلوقتي هنعمل ايه. حطينا الفراخ اهي اتشوحت مع البصله وحته السمنه، وحطيت عليهم صوص الطماطم ونص معلقه صلصه، وهسيبهم كده ايه ينزلوا ميتهم، بعدين هضيف البطاطس. الصعيدي اهو جاي من الصعيد طازه، ماما هي شغاله بتضرب بيه الويكه. علشان نظبط الويكه كده لازم تتظبط بالمفراك بتاعه الخلاط، دي ما بتبقاش حلوه. زودناها بس حبه شوربه فراخ من اللي احنا مظبطينها ومبهرينها. خلي ذكر النبي معانا على طول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا بعد ما نضربها هوريكم هنعمل ايه. وادي السمنه البلدي الصعيدي اللي جايه من عند بيت جدي، ربنا يرحمه يا رب. وادي صينيه البطاطس اهي ني في ني، سيبناها تاخد كده ايه تتشرب مع بعضيها، وبعد كده هندخلها الفرن وهوريها لكم بعد ما تطلع. وادي التوم عشان الباميه الويكه بتحب التوم الياما، هنطش الطشه واوريها لكم على طول لما ست الكل تعملها. وادي الطشه بتاعتنا الحلوه اهي اتحمرت مع طبعا ريحه السمنه عامله شغل. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. ونسمي بسم الله الرحمن الرحيم وننزل بالطشه بتاعتنا. طبعا اول ما نغرف وصفتنا هنوريكم كله ونظبط كله. ما ننساش ندعي لاخواتنا في غزه، ربنا ينصرهم ان شاء الله نصر عزيز مقتدر باذن الله. تطلع صينيه البطاطس ونجهزها مع الرز اللي بالشعريه ونوريها لكم. ادي صينيه البطاطس في الفرن اهي بتاخد وتدي، واول ما تستوي هنوريكم بقى في الاخر لما نغرف. ادي الصينيه بتاعتنا اهي طلعت متحمره وطعمها تحفه طبعا. ما ينسوش يعملوا ايه يا عبودي؟ لايك. شاطر. وادي الرز بالشعريه المتفلفل وطبق السلطه الحراق البلدي، وادي باميتنا الويكه كده العيب بتاعت عبودي اللي بحبها. وادي العيش الصعيدي او العيش الشمسي زي ما اسكندريه هنا بيقولوا. وتفضلوا معانا بالهنا، وما تنسوش ذكر النبي وتصلوا بينا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. وما تنسوش اخواتنا في غزه وفلسطين، ربنا يرحمهم وينصرهم نصر عزيز مقتدر باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.